بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. فرقة أصداء الغدير تبارك لكم هذه المناسبة ذكرى عيد الغدير، وتقدم لكم عملها بعنوان حكاية الغدير من كلمات الأستاذ الشاعر علي مرهون، ألحان منشد الفرقة حسين الماجد. صلوا على محمد وآل محمد. صلينا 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 على الهادي، صلينا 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 على الهادي، صلينا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وآله الأطهار وآله الأطهار. يا غدير خم يا غدير خم، قد نزل أمر الله، صدح الحق فغطى الآفاق، ووجبت لعلي البيعة في الأعناق، فطفق القوم يهنئون مشيخة قريش والأصحاب، وها إنا على العهد باقون حتى يوم الورود. عيد الغدير ليس أي عيد، عيد ميثاق الدين من جديد، اليوم أكملت لكم دينكم، إن السماء شاهدت جمعكم، من كنت مولاه هذا أخي علي، مولاه من رب السماء نعم الولي. وردد المختار فيهم قوله، يوم الغدير ديناه أكمله، في كل عام نحتفل يوم الغدير ولا نمل، فالدين من غير علي كيف له أن يكتمل، كيف له أن يكتمل. يا أبتي يا
يمنعني عنك الخجل. يا ولدي تعال سل. يا أبتي ما لي أرى الكل فرح يمشي بصدر منشرح كأنما أفراحهم بلا حد ويومهم يا أبتي هو الغد. يا ولدي في الأمر سر فكر وبين الناس سر كيف تعافى المنكسر. يا أبتي من العجب قلبي تهاوى واضطرب فهات يا أبي الخبر من ظل حيا وانتصر ومن بقى وما بقى له أثر. طفلي تعالى واقترب سأبوح عن شيء عذب طفلي وعيناك النهر اخترت اسمك منتظر وغرست في أعماقك حب علي تلك الحكاية من قديم أزلي. طفلي تعالى واقترب سأبوح عن شيء عذيب أنفقت عمري فيك يا غصن النظير كي ما أرى عصفوري بالحب يطير. طفلي وعيناك النهار اخترت اسمك منتظر وغرست في أعماقك حب علي تلك الحكاية من قديم أزلي. طفلي أيا حلم الشباب بقصتي أنت الربيع طفلي فلا تنسى فتلك وصيتي أو أنتظر فغدا ستكبر يا حبيبي منتظر وأراك من خدامهم تحمل أثار ونهج فاطمة. طفلي فليس لنا غير الحسين قم واطلب العليا منها كربلا. طفلي أليس ترى وسط الجبين شمس الإباء تلوح فوق الجوبنا. طفلي وفي عيد الغدير قم خاطب الدنيا وضع النهار خاطب ولا تبقي ستار خاطب ولا ترضى حصار خاطب وقل ما قاله المختار ولمن والا من عادى. طفلي أيا حلم الشباب بقصتي أنت الربيع طفلي فلا تنسى فتلك وصيتي أو أن تضيق فغدا ستكبر يا حبيبي منتظر وأراك من خدامهم تحمل أثار ونهج فاطمة. صلوا على محمد وآل محمد.